السلام عليكم جميعا. طبعا رح احكي اليوم عن حلقة حلم اشرف، الحلقة 18 والحلقة 19. طبعا كتير ناس ما بيلاقوا الحلقة على اليوتيوب، بيكتبوا لنا انه كيف ممكن نشاهد الحلقة على اليوتيوب. الحلقة غير موجودة على اليوتيوب نهائيا، الحلقة موجودة على المواقع، قصة عشق، موقع قرمزي. حاطط لكم تحت فيديو اسفل الوصف، فيكم تشوفوا الفيديو والتعليمات وتروحوا تحضروا الحلقة. توقعات الحلقة الجاية انه حيكون اغلبها بمشفى وبالمحاكم او بالمخافر. ما بظن الحلقة الجاية حتكون كتير قوية، بظن حتكون حلقة عادية تمهيدا مثلا لأحداث أكبر بالمسلسل. طبعا الحلقة 19 رح يكون موعدها الأربعاء القادم بتاريخ 22/10، ورح يتم الانتهاء من تصوير الحلقة ممكن بهاليومين، ورح نشوف إعلان جديد. رح نبلش نحكي عن الحلقة 18. الحلقة كان فيها شغلات ممتعة مثل مشاهد الأكشن اللي كانت كتير حلوة. عندنا كمان المشهد تبع الفيلا تبع خضر لما جابوا له الصورة اللي فيها الأب يعقوب مع أشرف ومع قدير. هلا هو بنسبة كبيرة أنه أشرف هو ابنه، بس لنفترض أنه شيء تاني أنه قدير هو حيطلع ابنه، فهل يا ترى حنشوف عداوة بين خضر وبين أشرف؟ هذا الشيء ممكن المخرج يفجر هيك مفاجأة ويعملها. وإذا كان أشرف هو ابنه فكانت حتمشي الأمور بطريقة أنه عادية. في حال كان العكس، قدير طلع ابنه للخضر، ممكن نشوف عداوة، ممكن نشوف لا أنه قدير ممكن أنه إذا عرف أنه هو أبوه ممكن يغير أطباعه، ممكن يصير شخص تاني أنه ما صار يتيم وفي عنده أب وهيك. فكلها هي سيناريوهات ممكن تصير بالمسلسل. وبعدين تنزل الحلقة. مشاهد الأكشن كانت كتير حلوة، كتير جميلة بالحلقة 18، كانت أسطورية. طبعا لما فاتوا جوردال ومسلم وفاروق جابوا المصاري من كنان، كان مشهد أسطوري. بس المشهد اللي كان أنا برأيي هو أفضل مشهد بالحلقة 18 هو المشهد لما قدير فات على الروس. هذا المشهد كان أسطوري، مع عدم حبي لقدير، بس لا بهذا المشهد أنه كان مشهد أسطوري، برهن أنه قوته بهذا المسلسل. فرح نشوف شو حيصير بالحلقات الجاية. الساعة هي حتوصل أشرف لدنشار، هذا الشيء فهمناه مع الوقت. الشيء المهم اللي هو أنه المافيا الروسية طبعا أنه بكل بساطة عم تروح وعم تموت وكل شيء بيصير بكل بساطة. فأنا برأيي الشخصي أنه لازم يكون في شخصيات من روسيا أقوى مشان نشاهد مشاهد أكشن أقوى من هيك. مو معقول مثلا أول واحد قتله أشرف بكل بساطة، تاني واحد قتله قدير طبعا كمان بكل بساطة. فبدنا نكون أنه في مثل مقاومة أكتر. نيسان وأشرف في مماطلة كتير بالأحداث، في صراحة يمل من هيك أحداث. على يوم تركنا، يوم ضلينا، يوم أنا واقف مستقبلك، يوم لا بدي أدعمك. فهذا الشيء أنه في مماطلة كتير كتير بالأحداث، فهذا الشيء مسبب لي ملل أنه عم تابع الحلقة. فما بعرف أنتوا اكتبوا لنا شو رأيكم تحت بالتعليقات. شيدان وقدير طبعا رح يعملوا شغلات تانية، ممكن شيدان تضغط على قدير لأنه يحكي لها مين هو الشخص يلي هددها، مين هو الشخص اللي تسبب أنه كان رح يتسبب بموتها. فممكن نشوف شيدان، ممكن نفقد شخصيات كبيرة بالمسلسل بالحلقات الجاية، ممكن شخصية شيدان، ممكن دنشار. بما أنه شيدان عم تبحث أكتر وأكتر عن الشخص اللي ورا قدير، فممكن نشوفها عم تودع. شخصية دنشار بما أنه عم يقرب أكتر من نيسان هلأ، فبنتوقع أنه كمان يودع. فبنتمنى لكم مشاهدة ممتعة للحلقة الجاية، واكتبوا لنا توقعاتكم للحلقة 19، ودمتم بخير. سلام.